بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحن الآن في الدرس الرابع من دورة CSS. سنتكلم اليوم عن الفونت، عن الخطوط. أولا سنتكلم قليلا عن الخطوط لأن موضوعها كبير جدا، ولكن باختصار هناك ثلاثة أنواع من الخطوط، ثلاثة أنواع كبيرة من الخطوط. السيرف، النوع الذي يحتوي على هذه العلامة التي تظهر هنا بالأحمر يسمى السيرف. وهناك السون سيرف الذي لا يحتوي عليها عندما يظهر الحرف بهذا الشكل. وهناك عائلة أخرى تسمى المونوسبيس. كل عائلة تحتوي على عدد كبير من الخطوط، وكل خط فيه عدة أنواع. لو قلنا السيرف هنا مثل التايمز نيو رومان مثل جورجيا، لو قلنا السون سيرف مثل الأريال مثل بيردانا، لو قلنا مونوسبيس مثل الكوري نيو مثل لوسيدا مثل الكونسول. كل هذه أنواع من الخطوط. إذا لقد قمت بإنشاء كود HTML. هذا ال H1 وبداخله سبان باراجرافات، كل باراجراف بكلاس مختلفة. سنعرف لماذا بعد قليل. ما يهمنا هنا هو البروبرتي، الخاصية فونت. كيف سنستخدمها؟ نستخدم أولا فونت فاميلي لوضع الفونت فاميلي. إذا كانت من النوع سيرف سنضع مثلا تايمز نيو رومان ثم فاصلة ونكتب تايمز نوع آخر ثم سيرف. لماذا كتبته بهذا الشكل؟ أولا لماذا وضعت هذا الخط بين مزدوجتين وهذا لا؟ إذا كان الخط من كلمة واحدة نكتبه هكذا، إذا كان من كلمتين أو ثلاث نكتبه بين مزدوجتين. أنا هنا أقول للمتصفح بأن خياري الأول هو تايمز نيو رومان، يعني ابحث عن هذا الخط وأظهر تكست بهذا الخط. إذا لم يستطع المتصفح الوصول إلى هذا الخط، غير موجود مثلا في الكمبيوتر، يبحث عن الخط الثاني تايمز. إذا لم يجده يجد أي خط من نوع سيرف. إذن هكذا يكتب الفونت فاميلي. سنكتب مثال آخر، مثلا بيردانا. إذا لم يشتغل بيردانا ليكن مثلا تهوما أو إريال أو أي خط من عائلة سون سيرف. كنترول اس ريفريش. كما ترى هنا خط بيردانا. لو وضعنا اريال كخيار أول هنا سيظهر اريال عوض بيردانا. إذن هكذا تكتب الفونت فاميلي. حددنا هنا للباضي بالكامل. سنتكلم الآن عن الفونت ستايل. لدينا ثلاثة أنواع من الباراجرافات. الباراجراف الأول بكلاس إيتاليك، والباراجراف الثاني بكلاس بوبليك، والباراجراف الثالث بكلاس نورمال. سنكتب هنا عوض فونت فاميلي سنكتب فونت ستايل.
الباراجراف الأول سنضع له القيمة إيتاليك، والفونت ستايل هنا في الأوبليك، سنضع له القيمة أوبليك، وهنا فونت ستايل نورمال. ريفريش سنرى كيف سيظهر الباراجراف الأول خط مائل إيتاليك كما نستخدم في الوورد. الأوبليك هو نفس الطريقة أيضا مائل، والنورمال بهذا الشكل. إذن هكذا يستخدم الفونت ستايل. سنتكلم عن الفونت سايز، ولكن قبل ذلك لنتكلم عن الفونت ستايل. هنا في الباراجراف الأول سنكتب الفونت فاريانت ونضع له القيمة small caps، وسنرى كيف سيظهر التكست. كما ترى يظهر بشكل جميل جدا بحروف، هذه هي small caps. فونت فاريانت لدينا أيضا ما يسمى بالفونت ويت، سنضعها للباراجراف الثاني. الفونت داش ويت هنا إما نضع رقم من 100 حتى 900، هذه أقصى قيمة يظهر التكست بالبند العريض بولد، أو فقط نكتب هنا أو نضع 700. سينقص قليلا ولكن لم نلاحظ 500 و400 مثلا. أصبح لم يعد بولد، أو فقط نكتب هنا بولد. هناك بولد، قيمة بولد بالبند العريض، أو بولدر، أو بولدر يعني أكثر من بولد إلى أي حد. إذن هذه هي الفونت ويت. بقيت الإشارة إلى الفونت سايز. موضوع الفونت سايز سأشرحه بشكل مطول قليلا. أولا، الفونت سايز الافتراضي للمتصفح هو 16 بكسل، يعني لو جئت هنا وكتبت في البادي لو كتبت هنا في البادي فونت سايز 16 بكسل، أنا هنا أكتب قيمة موجودة مسبقا، لن يتغير شيء. سأقوم بعمل كنترول اس ثم ريفريش، لم يتغير تكست، يعني نفس الفونت سايز. لو غيرت هذا الافتراضي إلى 32 كل التكست سيكبر، بما في ذلك ال H1، كل التكست تضاعف حجمه. سنعود ل16. كمصممين هنا في البادي نكتب بالبورسنتاج، نكتب 100%، بمعنى حتى نضمن حجم الخط الافتراضي للمتصفح. نكتب هنا فونت سايز 100%.
بالمئة يعني 16 بكسل. عندما آتي إلى الباراجراف الأول وأكتب أيضا بالبكسل، فونت سايز 32 بكسل، فقط الباراجراف الأول تضاعف حجمه إلى 32 بكسل. أستطيع أن أتحكم في الخط عن طريق البكسل. أكتب مثلا 14.5 أو 14 بكسل، سيكون أصغر باراجراف، أصغر 3. سنزيل فونت ويت من هنا، كنترول اس. يمكن التحكم بالفونت سايز عن طريق البكسل وعن طريق الاي ام. لو وضعت مثلا 1 اي ام هنا كقيمة للفونت سايز هنا، ووضعت هنا فونت سايز في الباراجراف الثاني 1.5 اي ام، وهنا فونت سايز 2 اي ام، يجب أن أضع في الاعتبار بأن 1 اي ام تساوي 16 بكسل، فقط لأنني لم أغير هنا الخط، حجم الخط الافتراضي. حجم الخط الافتراضي هنا للمتصفح هو 16 بكسل، وأنا قلت 100% هنا يعني 16 بكسل، يعني 16 بكسل. إذا 1 اي ام تساوي 16 بكسل. ما سيحدث هو أن الباراجراف الأول لن يتغير حجم الخط فيه، ولكن سيتغير في بقية الباراجرافات. الباراجراف الأول 1 اي ام لم يتغير 16 بكسل. الثاني 1 اي ام ونصف. في الباراجراف الثالث تضاعف الخط 2 اي ام يعني 32 بكسل. لو قمت لأي سبب بتغيير الفونت سايز للبادي لم يعد 16 بكسل، أصبح مثلا 32 بكسل. 1 اي ام هنا تساوي 32 بكسل. 1 اي ام هنا ستساوي 32 بكسل لأنني غيرت حجم الخط الافتراضي، لم يبقى 16. لو قمت بعمل ريفريش التكست سيكبر كثيرا كما ترى هنا 32 بكسل، هنا 1.5، هنا 2 اي ام يعني 64 بكسل. إذن هذا كل شيء بالنسبة للفونت سايز. المتعارف عليه هو استخدام البورسنتاج هنا. لو قلنا 100%، لو أردت تصغير الخط الافتراضي لا أريد 16 بكسل سأكتب فقط 80% أو 90%، ثم أستخدم ال EM لبقية العناصر، ومن الأفضل أن تكون 100%. بقيت الإشارة إلى شيء واحد، بأنه يمكن اختصار كل هذه الأشياء في Property Font. أكتب فقط فونت هكذا نقطتان، ثم أبدأ بالفونت ويت، أكتب مثلا بولد، ثم الفونت ستايل وأكتب إيتاليك، هذه الطريقة المختصرة، ثم أكتب الفونت سايز
الطريقة المختصرة لكتابة الفونت. أبدأ بالفونت ويت، ثم الفونت ستايل، ثم الفونت سايز، ثم الفونت فاميلي، وأكتبهم في خط واحد. لو قمت بعمل ريفريش، كامل التكست الموجود في الصفحة وقع التأثير عليه بهذا الشكل. إذن هذا كل شيء بالنسبة لهذا الدرس. موعدنا في الدرس القادم إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.